رامي، جودة تستحق الثقة. هذا البرنامج برعاية رامي. إيغيسات الرائد الجزائري في التكنولوجيات الإلكترونية والكهرومنزلية، وأول صانع لتلفزيون ألترا HD في الجزائر. هذا البرنامج برعاية إيغيسات. سلام عليكم. كيقولوا ان جوار دو فوت غران تيرور دو كوفرون حتى يرفد نيميرو 7 اللي يتوافق مع حروف اسمه بيكام اللاعب الانجليزي. بدا بيكام في 91 مع المان يونايتد اللي ضرب معاهم 10 سنين، وسيزون تاع 98 99 كانت اجمل عام لبيكام، وين دا شامبيون لا كوب ليغ دي شامبيون ومام ميور جوار دوروب. كوب دي موند 98 ابري هنا صارت له حاجه شابه وحاجه عيانه. الحاجه الشابه انه دو ماتش وهو قاعد في البون دو توش. كي دخل تروازيام ماتش دخل مع لا كولومبي، ماركا كوفرون اهلت بلادو للويتيام دو فينال. والحاجه العيانه الحمراء اللي داها مع الارجنتين في الكار دو فينال، وهنا لي زونغلي كاع حصلوا فيه بلي هو سببهم في الاقصاء. ما علينا. في 2003 راح بيكام للريال، وكيما على بالكم راهو كان يرفد نيميرو 7، سما خير نيميرو 23 في خاطر انه كان يعشق في مايكل جوردن تاع الباسكت اللي كان يرفد 23 في ظهره. حقق قميص بيكام $500,000 8 سوايع من توقيع العقد. ومن الريال راح موراها لوس انجليس جالاكسي بمبلغ خيالي، وتسلف ابري للميلان سي، وفانت كارير كانت في البي اس جي. بيكام في قائمة احسن 100 لاعب في لو موند حسب تصنيف الفيفا. كوب دي موند 74 كانت الاولى بالديزاين جديد تاع لاكوب، وتنظمت في المانيا الغربيه لا رفا. ولا سيربريز انه المانيا الغربيه والشرقيه طاحوا في جروب واحد، ماغري انه الشرقيه ربحت 1-0 في الماتش اللي طاحوا فيه كيف كيف. الحاجه اللي دارت شويه مشاكل في هذا التورنوا الشتا اللي دارت حاله في الالمان، ميم لي زالمون في 2006 خافوا لي عاود يصرى لهم كيما في 74. في هذا التورنوا تاع 74 لا هولند جات بستيل جديد، الكره الشامله، ولا لو جو على لونفير، يعني ديفونسور ياتاكي والاتاكون يديفوندي بقياده الاسطوره يوهان كريف. واثقل سكور نتيجه ثقيله كانت الماتش تاع يوغوسلافي اللي ضربت الجزائر 9-0، وكانت لا سول ايكيب افريكان اللي شاركت بهدلونا. المهم لا سوربريز كانت لي بريزيليان اللي كانوا كما يقول لك البرازيل كانت حاميه اللقب، واللي تقصات وخسروا مع لا هولند اللي تكاليفات في الجروب تاعها، والالمان في الدوزيام جروب وطاحوا فينال لا هولند المانيا الغربيه لا رفا. المهم بدا الماتش لا هولند داروا بليه تاع 17 مباصه، ما توشوهاش لي ظالمو. كرويف داها فيتاس دخلت 18، قاسوه بينالتي ماركاها نيسكانز. موراها غاليزات الالمان بينالتي واحده اخرى شويه ما كاش منها، ماركاها برايتنر. ماتوا لي هولندي مساكن، سورتو كي زاد لهم دوزيام بوت غارد مولر، ودات الالمان الغربيه كوب دو موند 74. وكلاسا بوتر في هذا التورنوا اللاعب البولوني لاتو ب6 بوت. لي زافريكان يموتوا على الشطيح والرباح. ماغري انه الوان العلم الياباني هي احمر وابيض، بصح المنتخب الياباني يلبسوا لا كولور بلو، وهذا الشيء يعاود يولي باللي يعني ممنوع تلبس الوان العلم الياباني في التريكو تاع الفوت. وعلى هذا الشيء اعتمد الاتحاد الياباني لكرة القدم اللون الازرق.
كاينه ايكيب واحده اخرى اللي هي الطاليان، علامهم ما فيش لو بلو ويلبسوا اللون الازرق، والسبه انه الطاليان البحر داير بها واللي هو السيمبول رمز ليهم. كي جا مارادونا نابولي خرجهم من الغرقه وردهم يموتوا على البالون ومراض بالفوتبول. وفي عاده غريبه الانصار نابولي يروحوا لاكبر مقبره في نابولي ويوقفوا كاع ويغنيوا للموتى ويقولوا لهم واش راكو تراطيو. تصفيات كوب دي موند 2010 طيحتنا في جروب فيه زومبيا ورواندا ومع خاوتنا المصاروة اللي يحبوا يروحوا ذراع للمونديال، وطحنا معاهم في الماتش التالي في مصر وين ضربوا لنا الكار ولي سيبورتور ولي جوار وخسرنا معاهم ذراع 2-0 في ستادهم. تحتم علينا الحال نلعبوا ماتش باراج، حنا خيرنا نلعبوا في تونس وهما قال لك يلعبوا في السودان. وكان ماتش تاع العمر للجزائريين، 20,000 مناصر في العاصمه الخرطوم، ودخلنا الماتش والجزائر كامل يدها على قلبها حتى للدقيقه وين جات لابال ادروات عن طريق يحيى بوم الجزائر 1-0. وين حبس قلبنا واحد 3 خطرات ثانيت في هذا الماتش، سيتو لاكسيون تاع عيد عبد الملك اللي جبدها شاوشي حتى خلاص الماتش والجزائر تأهلت المونديال جنوب افريقيا 2010. إيغيسات الرائد الجزائري في التكنولوجيات الإلكترونية والكهرومنزلية، وأول صانع لتلفزيون ألترا HD في الجزائر. هذا البرنامج برعاية إيغيسات. رامي، جودة تستحق الثقة. هذا البرنامج برعاية رامي.